الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، لقد كان من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن المفطرات بيانه أن الصيام لا يبطله إلا الأكل والشرب والجماع والقيء والحجامة. ولم يصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه احتجم وهو صائم، وكان صلى الله عليه وسلم يقبل بعض أزواجه وهو صائم في رمضان، وكان صلى الله عليه وسلم يستاك وهو صائم، وكان صلى الله عليه وسلم يصب الماء على رأسه وهو صائم، وكان صلوات الله وسلامه عليه يتمضمض ويستنشق وهو صائم، لكن حذر من المبالغة في الاستنشاق. وكان عليه الصلاة والسلام يدركه الفجر وهو جنوب من أهله فيغتسل بعد طلوع الفجر ويصوم. ومن هديه صلى الله عليه وسلم في الرفق ورفع الحرج عن الصائمين أنه أسقط القضاء عمن أكل أو شرب ناسيا، لأنه لا تكليف على الناس، وذلك فيما رواه الشيخان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه، فإنما أطعمه الله وسقاه. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم